لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. الكرة لبرشلونة والهدف الثالث، لويس البيستوليرو المسدس سواريز يصبح رشاش، البيستوليرو الرشاش يا ليونيل. 3-1 والرابع جاي. هاتريك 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 يا لويس، سمعني صوتك بالغنى جمهور الكامب نو وقول يحيى لويس، فيفا لويس، الملك لويس، سجل لويس، ودو ستريس يا ريكي يا مارتين. يلعب الكرة عثمان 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 عثمان، الخامس الخامس الخامس، ولعت زلزال زلزال في الكامب نو، حتى فيدال خذا فيهم نصيب، فيدال يسجل الخامس. 5 وخميس 5 وخميس، حاضر محمد غايب ابليس.